انتوا تعبتوا جدا، وانا حاسس بيكوا فوق ما تتخيلوا. بس ابوك تعب اكتر، امك تعبت اكتر، وكل الناس اللي شغالة عشانك على فكرة تعبان اكتر من تعبك، اللي هو قاعدة وبتذاكر شوية حاجات. فالناس ما تفكرش ان انا مثلا مش تعبان، انا كمان تعبان وانت تعبان، كله تعبان مستر. موضوع كبير، بس ربنا بيدي على قد انت بتيجي على نفسك قد ايه. زي ما احنا مثلا نيجي نصلي، الصلاة صعبة تقيلة الا على الناس اللي بتصلي عادي. كل حاجة حلوة بتبقى صعبة، وكل حاجة سيئة بتبقى سهلة، وده طبيعي. فالناس يا جدعان، انت قاعد سواء اونلاين او سنتر، انت قاعد، انت في نعمة. انت في نعمة انك بتشوف، انت في نعمة انك بتسمع، انت في نعمة ان عندك اهل، انت في نعمة ان انا لو عديت لك كمية النعم، احنا في كمية نعم ما نقدرش نحمد ربنا عليها لغاية يوم الدين. ذاكر بس اول باول والله، وما تقلقش من حاجه. والمراجعه زي ما قلت كتير، وغيري قال ودي حقيقه، ان المراجعه فرصه ثانيه، فرص ما بتخلصش، بس فرص ما بتتعوضش. انت تعبت كتير، انت نفسك بقى، سيبك من اهلك بقى اللي هم تعبانين، ربنا يجزيهم عنا خير، ربنا لا يحاسبهم ويعوضهم خير في الدنيا والاخره. وسيبك من مدرسينك، ده شغلنا واكل عيشنا، واحنا بنحاول برضه ان احنا نرضي ضميرنا عشان هنتسال قدام ربنا عنكم. سيبك من كل الناس ومن كل حاجه، انت نفسك وانت نفسك تعبتوا كتير السنه دي. لو انت حتى ما تعبتش في المذاكره، تعبت في السهر والقلق والخوف والتوتر واسئله ناس عن الثانويه. انت عارف حتى اللي عامل مطريها، ولا عامل جامد تنين، ولا عامل شاب كول وبنت كول وكده ومش عارف ايه، ومش فارق لي يا صاحبي وبتاع، والله العظيم من جواهم خايفين، ومن جواهم تايهين، ومن جواهم قلقانين. دول برضه يعني الخوف والقلق والتوتر ده برضه ربنا شايفه، ربنا حاسس بقلوب، وربنا رب قلوب. فما تنساش الكلام ده، ما تنساش الكلام ده بجد، وحطه في دماغك، حط في دماغك ان انت بتؤجر وتاخد اجر وثواب على كل حاجه. حط في دماغك ان انت كده كده لازم تخلص السنه دي، ايا كان مجموعك لازم تخلص. انت هتفضل طول عمرك في الثانويه العامه، هتخش جامعه، وبعد الجامعه هتحشر في الجامعه، مش هتخلص جامعه، وهتشتغل وهتتجوز صاحبي، وهتخلف وتتنيل انت وهي، وهوب كبرت وهوب كذا، وهوب عمرك خلص كل حاجه بتعدي، الحياه بتعدي، مش بافور انت وانت تفتكروا. هتلاقي نفسك كده، ده انا كنت اول امبارح في اعدادي، وقبلها كنت في ابتدائي، وانا فاكر مش عارف ايه وانا صغير، وهوب الايام يا هتقول يا. انا دلوقتي بقول يا على من امتى، من اول ما بدات التدريس، ومن اول ما في الجامعه ومش عارف، وفي الثانويه. انا فاكر الذكريات وانا في الثانوي قد ايه. ملخص الكلام بجد، كل حاجه بتعدي، فما تصعبهاش. يعني الدنيا كلها مالهاش لازمه ومالهاش قيمه والله، بس قيمتها فعلا في انك تعمل اللي عليك بس. لان قيمتها فعلا انك انت طالع وانت قدام ربنا، يا رب انا جاي لك اهوت وانا عامل اللي عليا، يا رب انا كان عندي فرصه واستغلتها على قد ما اقدر، ما كنتش مثالي، لان انت خلقتنا وعارف ان مفيش حد فينا مثالي، بس حاولت. يا رب كنت بقوم واقع واكمل. يا رب انت خلقتني وانت عارف ان، وقلت في القران الكريم وخلق الانسان ضعيفا، انت عارف ان انا ضعيف، ولكن برضو خلقت فيا الاراده. والا سبحان الله، يعني ربنا لو ما خلقش فيك الاراده وانت مختار وعندك اختيارات في حاجات كتير في حياتك، كان هيحاسبك ليه؟ ما ربنا اسمه العدل. فسبحان الله هو بيحاسبك وهيحاسبك علشان اداك الاراده، اداك الدنيا تغريك، اداك الشيطان شغلته يضعفك ويغويك، اداك نفسك تأمرك بالسوء، ان النفس لأمارة بالسوء، اداك شهواتك وملذاتك تضعفك، واداك ارادتك، واداك قوتك. مدير صاحبي هتقبلهم ما تقبلهمش، فوق يا اسطى، فوق. خليك حريص على مستقبلك، وخليك حريص على مصلحتك، وخليك حريص على تعليمك، وخلي ابوك يتفشخر ما بين اصحابه يا عم. خلي ابوك يقول الحمد لله خلفك، او لو ابوك ميت يتفشخر بيك برضه والله، ويقول الحمد لله ابني في الدنيا عظمه. خلي امك ما يبقاش منظرها وحش قدام ستات الشارع. خلي اخواتك يفرحوا ويتبسطوا بيك، مش عيب والله، عارف يبقوا مبسوطين والله. تخيل انت تافه اللي قاعد تتفرج عليا دلوقتي، اخواتك يبقوا مبسوطين بيك والله. تخيل كده انك انت طلعت الاول على الجمهوريه، هتقول لي ازاي عادي مطلع الاول على الجمهوريه وما ذاكرش؟ انت مالك يا عم؟ اعمل اللي عليك، ذاكر واعمل اللي عليك. لازم يا بابا قبل ما نتفاوض في اي حاجه تبقى انت معترف الاول ان في تقصير من عندك، لان ما تعرفش ان انت مقصر، ساعتها هتتقبل ان انت تقدم تضحيات عشان نعالج التقصير. لكن المشكله في الناس، روح بقى عالج الناس. هنفضل نتباكى ونتشاكى، هو نفس الولد اللي بيفضل متشاكي وبكاء شكاء، هو الولد ده اللي بيكبر شويه في الجامعه بيبقى بنفس الوضع، هو شويه اللي بيتخرج وبيشتغل بيبقى نفس الوضع، فيفضل يتكلم كده في وسط القعدات يقول لك فلان سبحان الله، فلان ده كان فين وبقى فين، واحنا الواحد زي محلك سر. دنيا غريبه. مش الدنيا اللي غريب، انت اللي غريب. انت اللي غريب اللي انت قررت تعيش حياتك مرتاح من غير ما تقدم تضحيات، وكمان تتحجم ان انت تفضل زي ما انت. دي حاجه منطقيه يا جماعه، حاجه منطقيه. انت كنت منتظر ايه؟ ان انت تكافئ على عدم تعبك؟ ده منطقي، فتقبل ده. لو انت مش قادر تقدم التضحيه دي، تقبل فكره الخساره، ان مش مهم بقى، دي اي حاجه فعلا تبقى متقبل وراضي ان ده مش من حقك. بس يا جدعان شدوا حيلكم في حاجه، ما تقعدش في حصه غبي، ما تقعدش في حصه بتضيع تعب اهلك وهي لقطه. انا ممكن اركز في حصه، اركز في مساله، جت المساله درجتين وانا تعبت، ماشي تعبت خلاص، ما تركز، نام
نام وسيب غيرك ياخد مكانك. نام، نام وما تجيش خالص. نام وما تتعبش، ومش مشكله اهلك اللي في البيت، مش مشكله الفلوس اللي اتصرفت عليك، مش مشكله. نام. طب يا مستر ما انا لا، ما انا مش عايز. ايوه، ما هو ما ينفعش تقول انا مش عايز انام وفي نفس الوقت انا مش بركز. اعمل اللي عليك. انت مستني مني اقول لك انا قدامي سيناريوهين، يا اما اقول لك يا ابني لا لسه في وقت ودوس على نفسك وانت تقدر، والكلام التحفيزي الرائع الجميل، وان اقول لك يا ابني انت ازاي تضيع الفرصه ديت وكان المفروض قدامك وقت. دول السيناريوهين اللي اقولهم لك، صح؟ ماشي. مين فيهم اللي صح؟ مش مهم. انت مش دورك دلوقتي ان انت بتقيم مين فيهم اللي صح. انا بس عايز اسالك سؤال. لو انت النهارده قدام كلب بلدي مصعوب في حاره ضلمه اول مره تخشها بيجري عليك، هل النهارده لو كنت سمعت فيديو قبل كده على اليوتيوب بيقول لا يا عم لما تلاقي كلب بيهجم عليك اقف في وضع الاستعداد واديله بحذائك كده في رقبته واعمل خد وضع الاستعداد، هل هتنفذ ده؟ لا. ليه؟ لانك بتفكر في الحياه. انت النهارده عايز تنجو، فاللي بينجو ما بيسالش هعمل ايه، ما بيكتبش على جوجل ازاي اهرب من كلب بسرعه الثاني كامل. هو انا لو هربت سرعتي تسبق ولا ما تسبقش؟ سرعه الانسان لما بيجري على اقصى حاجه في الساعه تدي كام، وسرعه الكلب تدي كام؟ المنطق يا صديقي في وقت الازمات لا يستخدمه الانسان. فلو انت مستني اكلمك كلام منطقي، لا انت في وقت ما ينفعش نتكلم فيه كلام منطقي، ما ينفعش تسال نفسك اعمل ايه؟ مش عارف. شوف لو انت في كلب في حاره قلت لك مظلمه وانت اول مره تخشها، كلب بلدي مسعود بيجري وراك، هتعمل ايه؟ القلب طبعا ليه تجري؟ طبعا انت مطوف قدامه، ما انت لو جريت مش هتلحق، مش كده انت هيجيلك. طب ما توقف له، ليه تنعج؟ تقول لا ما انا مجبر اجري، ما يمكن حتى لو في فرصه بنسبه 60%. طب وليه اقول لا؟ هي الناس الفطره حتى لو في فرصه بنسبه 60% نستنى اقول لك لا مش هتلحق، تعرف ان انت بعيد. ثم كلام انا كلامي قران، كلام مش قران، ولا كلام فلان قران، ولا كلام فلان قران، ولا كلام بابا وماما مع احترامهم على دماغي بس مش قران. ايه ده؟ مش قران، ده مش قران. اي كلام بشري قابل للخطا مهما وصل به من العلم، قابل انه ايه؟ يخطا عادي. ده انت وانت بتقول كلام ده احنا بنقول كلام سهل، ده الكلمه كانت مكتوبه غلط وعينيا مش شايفاها. بشري، انت بشري، بشري، كلنا بشر. فبناء عليه ما ينفعش تسالني في مواضع العمل او في مواضع الاجبار. انت مجبر ولست مخير في الوقت ده ان انت تبذل اقصى طاقه عندك. ماذا لو ما بذلتش؟ حر، معرفش انهي الاحسن. لا انا انهي الاحسن دوره مختلف سندوتش وانت واقف في المطعم تسال فراخ ولا بيف ولا لحمه ولا يعني اكل ده ولا ده. ماشي ساعتها تقول والله اختار، ما فيش مشكله، انت في وضع رفاهيه بتاكل ففي اوبشن اختيار موجود. لكن انت حضرتك النهارده طالب ثانويه عامه عندك امتحان بعد شهر وشويه تقول لي تفتكر، لا ما انا مش عايز، انا ما افتكرش ولا انا افتكر ولا حد يفتكر. اعمل ايه؟ اقصى حاجه ينفع تعملها. طب ما هو اصلي انا قبل كده قصرت ومش عارف انا كده هتساوى مع اللي ذاكر في شهر 10 ولا انا كده مش ثانيه بس. انت بتدخلنا في سيناريوهات ليه؟ يعني ايه تتساوى مع اللي ذاكر في شهر 10؟ واحنا مالنا تتساوى؟ وانت ليه دخل نفسك في مقارنات اصلا مع اللي ذاكر في شهر 10؟ ليه؟ انت مش مطلوب منك تتساوى بحد اصلا. انت ولا مطلوب منك تبقى زي اللي ذاكر في شهر 10، ولا مطلوب منك تبقى زي اللي ذاكر في شهر 4، ولا مطلوب منك تبقى زي اللي ذاكر في شهر 11 او 12 او 1. انت مش مطلوب منك تبقى نسخه مقربنه من حد، الا كنا صنعنا هذه النسخه قلنا لك بص الشخصيه دي خدها قدوه في حياتك لو صاحبك ده، وافضل اعمل زي ما اول ما يكح ولما يعطس يعطس، ولما يذاكر ولما يبطل ولما ينام نام. ماشي، فنعمل ايه؟ نصنع نسخه مكرره من شخص موجود في هذه الحياه عشان لما يموت معانا نسخه منه. احنا مش مطلوب من حضرتك تعيش نسخه مكرره، انت مطلوب من حضرتك تبقى انسان لا تقارن نفسك باحد، مش عشان احد ده وحش ولا انت احسن منه ولا هو ما بيفهمش ولا انت بتفهم ولا بيفهم وانت ما بتفهمش، لا خالص، عشان انا مش مطالب اخش في مقارنات. ده انت صدعتنا قديما ان امه كل شويه في البيت يعملوا لك مقارنات، يقول لك شوف الواد، شوف ابن خالتك، شوف ابن عمتك، شوف اخوك، شوف هم صغيرين، اخوك ده قبل كده لما كان في ثانويه عامه، اختك دي لما كانت في ثانويه عامه، ده ما كانوش بيعملوا، ده ابن خالتك دوت، ده بص ده اتصل بيا النهارده والدك بيقول يعني ده ابن صاحبي بيقول ان ابنه ما بيقومش على الكتاب، ده ما شاء الله ده السنه اللي فاتت جاب. انت بتزعل من المقارنات، تقوم انت لما تزعل بالمقارنات تدخل نفسك جوه مقارنات. انا مش مطلوب من حضرتك تعمل مقارنات، ما تجيش تقول لي اصل انا دلوقتي اشتغلت هتساوى مين؟ هتتساوى بنسختك قبل ما تشتغلش؟ لا طبعا مش هتتساوى، تبقى احسن. ده اللي مطلوب منك. انت النهارده لو ذاكرت وعملت اللي عليك ايا كان انت فين وانا موقعي فين النهارده ايا كان، اللي انا اعرفه في الحياه ان اللي بيطوف في الصحراء حتى لو مات على مشارف الطريق اشرف له من اللي يموت جوه الصحراء. هتقول لي ما الاثنين واحد، لا مش الاثنين واحد، الاثنين مش واحد، الاثنين مش واحد. ليه؟ الاولاني متقاتل، الثاني لا. الاولاني ممكن يدخل في سبيل الانتحار، ليه؟ ما قررش يدور على سبيل ممكن ما بحكمش عليه على حسب نيته، دي حاجه بينه وبين ربنا. ممكن يكون ما دورش على سبيل الايه فين، يلا انا قاعد هنا لحد ما اموت. لا انت مطلوب منك ان انت ما تموتش، مطلوب منك ان انت تسعى وتبحث عن طريق للنجاه. ماذا لو مت وانت بتبحث؟ خلاص انت كده مش متاح، ده قضاء ربنا خلاص. اظبط هم شهرين، اظبط. انا شلت الفيس، انت نفس الكلام. انا اهو شلت الفيس بتاعي الشخصي، فيس الشغل والشغل مع المساعدين والطلبه زي ما هو، خدماتك جاهزه، بس اللي يخصك انا اللي حسيته هيضيع وقتي شلته. انا اللي ما وريش حاجه غيركم حسيت ان ده ممكن يضيع وقتي شلته. ما كنتش بطلت اقرا قران، رجعت اقرا قران. ما كنتش بعرف اقعد مع عيالي كويس، رجعت اقعد مع عيالي كويس. في حاجات ممكن تشتتك انت في غنى عنها دلوقتي، يا عم اول ما تخلص رجعها تاني،
اقسم بالله العظيم اللي انا بقوله لكم ده حصل. انا بقالي 10 ايام شايله، امتع 10 ايام في حياتي، اكتر 10 ايام فيهم وقت وبركه، مفيش حاجه شغلاك. بس هو ده اللي انا بقولك عليه، شيل، امسح، نظف. انا هركز الشهرين دول، انا هبذل مجهود ما حصلش، انا هعمل كل اللي ربنا قدرني عليه، الباقي بتاع ربنا. هتفرق فوق ما تتخيل، فوق ما تتخيل. ودايما وانت شغال وبتذاكر بص لابوك وامك، مش هتلاقيهم قاعدين، فما تقعدش. وبالله عليكم يا جدعان ركزوا، وانت السبب. ما ينفعش اقعد في الحصه بفصل، ما ينفعش، فاهمني؟ ايا كان. هنقعد نقول لك يا بطل خد بالك من وقتك، خد بالك من وقتك، عمرك ده بقى، عمرك ده اوعى تضيع كده على الفاضي. فاجتهد اجتهد اجتهد. اسباب دنيويه كتير جدا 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 تخليك تبقى احسن واحد في زمايلك واحسن واحد في العالم كمان. لا، الطموح ببلاش مش بفلوس، بس تنفيذ الطموح ده بتعب واجتهاد. الطموح يا جماعه مش بس بيتكتب في ستيكي نوت على الجدار، لا خالص. الطموح يبدا بنيه، ثم بعد النيه اجتهاد ومثابره وتعب ومرمطه وذل عشان توصل في الاخر، صح ولا ايه؟ مش بس هقول انا عايز ابقى دكتور او عايز ابقى مهندس او عايز ابقى فلان او عايز ابقى كذا او كذا او كذا وخلاص انا قلت لا لا لا، ده بعد الاولى ده يا جماعه في شغل وتعب واجتهاد كتير جدا لحد ما توصل. فيا شباب الوصول مش بالسهل، لو كان الوصول سهل كان كل الناس وصلت، صح ولا ايه؟ فذاكروا يا شباب، اجتهدوا واعملوا اللي عليكم، والله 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 حياتكم هتتغير للاحسن لما تحققوا احلامكم واحلام اهاليكم 180 درجه بعد ثانويه عامه لما توصلوا ان شاء الله لاحلامكم. ذاكروا يا شباب. بقول لك كده عشان اوصل لك ان طول ما فيك نفس يبقى ما ينفعش احكم على نفسي ان اللعبه خلصت وان انا فشلت وان مفيش فرصه. مفيش حاجه اسمها مفيش فرصه طول ما انت لسه بتتنفس وطول ما انت لسه عايش. واخيرا يا عمنا، فتره المراجعه النهائيه احيانا بيبقى فيها فتح رباني، يبقى الكثيره بيبقى فيها فتح رباني. فحاول تستغل الفتح ده، ابذل بقى اي جهد دون التفكير في النتائج يا صديقي. فنحن نجتهد لنوفق لا لننجح. انا ما اعرفش مصدر النجاح عندي ايه، ولا ايه ماهيه النجاح، ولا ايه الاحسن ليا. انا بجتهد علشان ربنا يوفقني. بجتهد من امتى ومن فين؟ من لما فوق. فحضرتك دلوقتي لسه قدامي فرصه قادر تستغلها. وكم سمعنا ان كتير من الطلبه جاب فتره المراجعه شد على نفسه شده محترمه وقدر يعوض اللي فات. وعلى فكره انت قدامك وقت تعوض.